السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف عاملين؟ مزيانين؟ كنتمنى يا رب تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. قبل ما نبداو، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم ان شاء الله يا ربي غنبارطاجي معكم شقق ومحلات تجارية، وايضا شقق اللي داخلين في الدعم، وكاين حتى شقق اللي عالية الجوده. يعني بزاف ديال الشقق غنحاول اني نبارطاجيها معكم اليوم، منهم شقق اللي نتوما كتبغوها، يعني الثمن يكون ناقص الثمن، شقق ابتداء من 19 مليون، 20 مليون، 21 مليون، وايضا شقق اللي داخلين في الدعم، كاينين في جوج ديال المدن، وايضا كاينين في بزاف ديال المناطق، وحتى النمرة وكلشي نعطيكم في الفيديو. شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخير، وما تبخلوش عليه ب like ديالكم ونسكم بخير، الاشتراك في القناة وضغطوا على الجرس بيوصلكم كل جديد. فيما يكون باين لكم شي عرض تكونوا نتوما السباقين ليلو، لهذا كنقول لكم دائما يعني اشتركوا في القناة باش بما بان لي شي عرض تكونوا نتوما السباقين ليلو، لان بعض العروض خصوصا الصيف اللي داخل انهم دغيا كيساليو. كما كتلاحظوا دخلنا شقه نموذجيه باش نشوفوها. هاد الشقة هادي يعني كتكون من جوج الغرف وصالون وكوزينه وحمام اعزكم الله. كاينين حتى شقق ديال ثلاث الغرف، يعني كل شقه والثمن ديالها. بالنسبة لاول عرض عندنا هو عرض ديال شقق سكن اقتصادي، وايضا محلات تجارية وشقق عالية الجوده، يعني داخلين في الدعم القديم. اما بالنسبة للشقق اللي داخلين في الدعم الجديد هما اللي غيكونوا مور هاد الشقق هادو. بالنسبة للموقع بالضبط جاو في مدينة الدار البيضاء، وكاينين في بزاف ديال المناطق، يعني في مدينة الدار البيضاء وكاين في بزاف ديال المناطق. المهم اول بلاصة غنبارطاجيها معكم، يعني كاين في الشلالات، كاين في سيدي مومن، كاين في الرحمة، وكاين في البرنوسي وحي الحسني. كما كتلاحظوا مشروع اليونس دارنا عنده في بزاف ديال المناطق. كما قلت لكم هاد المواقع كاملة هي اللي كتبان لكم في الشاشة. اخر فرصة، يعني ما كاينينش بزاف. بالنسبة للشلالات كاينين 7 ديال الشقق ديال السكن الاقتصادي وجوج محلات تجارية. الناس اللي باغين الشلالات راه كاينين ابتداء من 20 مليون، يعني شقق اقتصادية ابتداء من 20 مليون، والعرض ديال يعني محدود. يعني واخا كنقول لكم 7 الشقق، يعني من دابا لغدا ولا من دابا لواحد يومين يقدروا يكونوا غير جوج، يقدروا يكونوا غير واحد، يعني فقط يعني العروض دغيا كتسالي. المهم اول حاجة كما قلت لكم الشلالات 7 ديال الشقق السكن الاقتصادي 20 مليون، وكاينين جوج ديال المحلات التجارية. الناس اللي باغيين شلالات مدينة الدار البيضاء، يعني ما بين الدار البيضاء والمحمديه. بالنسبة لسيدي مومن كاين 17 محل تجاري ابتداء من 33 مليون. الناس اللي باغيين سيدي مومن محلات تجارية راهم متواجدين. بالنسبة للشقق راه مبقاوش عندهم شقق، كانوا عندهم شقق ولكن تقادوا. انا كنهضر في نفس الوقت كنوريكم شقه نموذجيه ديالهم، يعني تقدروا تلقاوها في بزاف ديال البلايص. بالنسبة للرحمة كاين 17 شقه وواحد المحل تجاري. الناس اللي باغين الرحمة. بالنسبة ل 17 شقه كاين المساحة من 41 متر مربع حتى ل 50 متر مربع ابتداء من 21 مليون. يعني الثمن ديال المحلات التجارية، عفوا الشقق راه ابتداء من 21 مليون، والمساحة من 41 متر حتى 50 متر مربع. وبالنسبة للشقق راه فيهم 17 شقه. الناس اللي باغين 17 شقه في الرحمة. اما بالنسبة للموقع الرابع كاين البرنوصي، عندهم شقق السكن الاقتصادي ابتداء من 19 مليون، ولكن حاولوا تواصلوا معاهم لان عرض محدود، ما عندهمش بزاف ديال الشقق. يعني كانوا عندهم ديال 19 مليون، واللي عندهم يعني شقق عالية الجودة. الناس اللي باغين البرنوصي شقق عالية الجودة، يعني السكن المتوسط، عندهم ديال 100 متر ب 8000 درهم المتر مربع، وعندهم شقه ثانية ب 82 متر ب 7000 درهم. حاولوا تواصلوا معهم باش يعطيكم موقع، يعطيكم شمن طابق. المهم عطيتكم غير معلومات على الشقق اللي كيتوفر في هذا المشروع هذا. كما قلت لكم الناس اللي باغيين محلات تجارية راه ما عندهمش في البرنوصي، يعني محلات تجارية ما كاينينش في البرنوصي. المهم نعاود، البرنوصي عندهم سكن متوسط وعندهم سكن اقتصادي. سكن متوسط عندهم جوج ديال الشقق فقط، وحده ب 100 متر ب 8000 درهم المتر مربع، وعندهم وحده 82 متر ب 7000 درهم المتر مربع. حاولوا تواصلوا معاهم باش يعطيكم معلومات اكثر. وعندهم سكن اقتصادي ابتداء من 19 مليون، ولكن زيدوا تواصلوا معاهم باش تعرفوا واش باقي عندهم يعني بزاف الشقق او ما بقاوش. المهم هاد المعلومات اللي عندي انا يعني في مدينة الدار البيضاء وبالضبط في برنوصي. المهم بارطاجيت الشلالات، سيدي مومن، الرحمة، البرنوصي، ودابا غنبارطاجي معكم حي الحسني. حي حسني عندهم فقط 6 ديال المحلات التجارية، يعني ما عندهمش شقق. الناس اللي باغيين شقق يعني ما عندهمش في اليونس دارنا شقق، عندهم غير محلات تجارية ابتداء من 34 مليون، يعني الثمن ديالهم 34 مليون، والمساحة ابتداء من 19 متر مربع. يعني مساحة 19 متر مربع. ابتداء من 19 متر مربع، والثمن ابتداء من 34 مليون لهذا المحل التجاري. ست المحلات فقط. كما قلت لكم ان المحلات والشقق وهادشي كامل اللي كن partager معكم، يعني كنعطيكم معلومات ولكن حاولوا تواصلوا معاهم لانها عرض محدود. تلقاو غير جوج، تلقاو وحده، تلقاو انهم سالاو، لان عرض محدود. قلت ضروري ن partager ه معكم للناس اللي باغيين هاد العروض اللي كاينه في اليونس دارنا. راه ما عندهمش غير يعني في الدار البيضاء، يعني partager معكم شلالات سيدي مومن الرحمة البرنوسي وحي حسني، ما عندهمش غير في الدار البيضاء، راه عندهم حتى في المحمدية ب 18 مليون في لويزيه، وعندهم حتى 20 مليون في لويزيه ايضا، عندهم حتى في طنجه، في الصخيرات، في بني ملال، في بزاف ديال المناطق. يعني حاولوا تواصلوا معاهم اذا بغيتوا مناطق اخرى من غير هاد البلاصة اللي وريت لكم هنا فقط في الدار البيضاء. قلت هاد العروض اللي بقاو واللي شاطولهم جاهزين تسليم، صفر تسبيق، يعني غير حاولوا انكم تواصلوا اذا بغيتوا هاد المنطقة هذه. هذا بالنسبة لمدينة الدار البيضاء، والنمره 08 02 00 80 20، هذه هي النمرة. والان يلا ننتقلوا يعني الموقع الثاني او شقق اللي داخلين في الدعم. كما كتلاحظوا finition غزاله، يعني داخلين في السكن المتوسط. بالنسبة لهاد الشقق هادو بدون وسيط، شقق للبيع في مدينة الذروة، شقق كما كتلاحظوا مقبصين مصبوغين الخيال، finition اخر ما كاين، باب blindé، بلاكارات يعني في غرف نوم. عندي فقط تصاور، للاسف عندي فقط تصاور. كما كتلاحظوا الصالون جا على الشكل هذا، يعني حاولوا انكم تمشيو وتشوفوا. بالنسبة راه كاينين في الذروة، الناس اللي باغيين الذروة والناس اللي يقولوا لي فين جات بالضبط، راه هي كتسمى مدينة الذروة وقريبه للدار البيضاء، قريبه بزاف ديال المرافق، المواصلات ايضا موجودة. حاولوا فقط انكم تتواصلوا معاهم باش يعطيكم معلومات اكثر. راه نعطيكم حتى النمرة باش تعرفوا اكثر على هاد الشقق هادو. كما كتلاحظوا الحمام جا على هاد الشكل هذا، finition غزاله، يعني finition اللي واعرة، الثمن جد جد مناسب، وداخلين الدعم ديال 7 المليون، والثمن ديالهم ابتداء من 34 مليون مرة، يعني 34 مليون حتى ل 38 مليون، وفيهم يعني كما قلت لكم دعم ديال 7 المليون، وكاين بعض التسهيلات، يعني حتى واذا ناقص لك شوية ديال الفلوس مثلا 4 مليون ولا 5 ولا 3، فيقدروا يعملوا لكم تسهيلات بحكم انك بغيتي تشري مثلا وعندك مبلغ يعني فلان فلاني وعطاوكم الدعم، فيقدروا يسهلوا لك في الباقي. المهم هاد الشقق هادو راه finition غزاله كما كتشوفوا، التصاور راه باينين انهم فصاله غزاله، وكاينين بزاف الفصالات، يعني ماشي غير هاد الفصاله هادي. وبالنسبة للمراة نخليها لكم في الشاشة باش تواصلوا معاهم، اي معلومات حاولوا تواصلوا معاهم باش يعطيكم معلومات اكثر. يعني واخا كن partager معاكم، حاولوا انكم تمشيو بعينيكم وتشوفوا الفصالات وتشوفوا الموقع واش عجبكم، واش مواصلات قرابين، واش المحلات التجارية، المرافق واش متواجدة. اي مشروع خصكم ضروري انكم تكتشفوا واش كلشي اللي كتبغيو يعني واش موجود فيه. المهم هنا كنحاول ن partager معكم اي معلومات، اي مشروع. كما كتلاحظوا partagé ت معكم اليونس دارنا في مدينة الدار البيضاء، و partagé ت معكم مدينة الذروة. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا بال like ديالكم، الله يجزيكم بخير، الاشتراك في القناة وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء الى فيديو اخر من مشروع. بسلامه، اعانكم الله.